كيفكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم ديلي اليوم بحلقة جديدة. شباب اليوم حنلعب map house. خسرت، راح اكل، راح اشرب انه مي، وحعبيها شي، مش حعبيها شي، شلون بدي يكون يعني ملح، انه شي 3 معالق 4 معالق كبار، وحنشوف اذا حقدر اتحمل او لا. Let's go. هلا بدأنا يا جماعة. بس هلا أنا هلا صح أنا ميزة التعليقات مفعلة يا جماعة، بس هلا قبل ما هلا إنه هفعلها مشان تكتبوا لي تحديات، لأنه في منهم عم يشوفوا وإنه بدهم يحطوه بس ما عم يلاقوها، إنه غير متوقفة. فهلا راح أفعلها دائما مشان تقدروا تبعتوا لي مثلا إنه تحديات، لأنه ما عم شوف أبدا تحديات عم تبعتوا لي. شكرا على الدعم يا جماعة، بدنا مشتركين كتير يا جماعة، بدنا مشتركين كتير مشان ندعم فلسطين. ويلا يا جماعة، وخلص وهي في التحدي وما حاشرب مي مع ملح. سلام.